تحسبالك السعادة من تروح، اجلكم الله، من يروح فلان الى ملهى، لو يروح للغناء، لو يروح. بعض الناس يتصور انه من يضوج يسمع اغاني يزداد ضوجه. كم من الضوج غير تروح لك الواحد انيس حتى يرفع عنك الكآبة، كانت تروح للحرام. دور هذا من يسمع غناء شو يسوي؟ يزداد كآبه. ومع ذلك يبحثون عن غناء وهم يزداد كآبة، ويبحثون عن سفر ويزداد كآبة. ما يلقاها مولانا، الراحة اللي يدور عليها ما يلقاها. الله ضامها بعدة أماكن، هو هاي الأماكن ما يوصلها. هاي الراحة الله ضامها بمجالس الحسين، ضامها بالمساجد، ضامها بالقرآن، ضامها بترك الذنوب، ضامها ما تلقاها بالسفر يا أخي. روح وش يسمى هاي الجزيرة الزينة كلش، روح ذيك ما تلقاها. روح اصعد احسن سيارة ما تلقاها، اركب ما تلقاها يا اخي. انت تدور على نار بالماي، وين تلقاها؟